السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله نكملو الكور ديال الإيكواسيون ديفيرونسيال على الموقع www.exomaroc.com. اليوم إن شاء الله غادي نشوفو بارتي جديدة في الإيكواسيون ديفيرونسيال. هذا الفيديو نيميرو 3 في الإيكواسيون ديفيرونسيال. الفيديو الأول شفنا فيه واحد انتروديكسيون، واحد ديفينيسيون على إيكواسيون ديفيرونسيال. الفيديو الجاي شفنا أول ميثود إلا كانت عندنا إيكواسيون ديفيرونسيال ا فاريابل سيباري، يعني إيكواسيون بسيطة بزاف كنقدرو نجبدو إيكغيك في قنت و إكس في قنت اكسيتيرا، وكنديرو فاصل الحالات اكسيتيرا، وكنديرو لي زانتيغرال. يعني كتكون عندنا ايكواسيون بسيطه بزاف. دابا نشوفوا الحاله الثانيه، الا كانت عندنا ايكواسيون ما نقدروش اننا نفصلوها، يعني ما نقدروش نجيبو اكس من هنا و ايكغيك من هنا. دونك هنايا كنخدموا، الا كانت هاد ليكواسيون هادي ايكواسيون ديفيرونسيال هوموجين، كنخدموا هاد لا ميثود هادي الا كانت هوموجين. هادشي اللي غادي نشوفو في هاد البارتي هذا. الوغ الفكره العامه ديال هاد الكل هذا راه بسيطه. الا كانت عندنا ايكواسيون ديفيرونسيال هوموجين اون اكس و ايكغيك، اذا كانت هوموجين اشنو كنديرو الشونجمون دو فاريابل. كنديرو الشونجمون دو فاريابل وكنحولوها لاش الايكواسيون ديفيرونسيال ا فاريابل سيبار. سي بيان كتكون عندنا هوموجين، دونك غنقدروا اننا نحولو. اذا كانت عندنا ايكواسيون ديفيرونسيال هوموجين كنقدروا اننا نحولوها الايكواسيون ديفيرونسيال ا فاريابل سيباري باستعمال شونجمون دو فاريابل. شي حاجه بسيطه صافي، ولكن بشرط انها تكون ايكواسيون ديفيرونسيال هوموجين. الوغ بالنسبه حنايا البروميير اوردر، دابا حنايا راه في البروميير اوردر عاد بدا ديال الكود ديال ايكواسيون ديفيرونسيال. الوغ دابا نشوفوا لا ديفينيسيون ديال ايكواسيون ديفيرونسيال هوموجين. On a appelé équation différentielle homogène en x ou y toute équation de la forme y' كتساوي لنا f على y على مقسوم على x. سي سامبلومون كيعطيك غير واحد ايكواسيون ديفيرونسيال من الدرجه الثانيه، دونك كتخلي y بريم فقط وكتجبد داكشي كامل. الا لقيتي داكشي اللي عندك في ديك الجهه الاخرى مكتوب على شكل y على x، تقدر تكتبو على شكل y على x، كتقول انها هوموجين. اكزومبل شوف معايا مزيان، نقولوا اكزومبل بحال x على y، ياك x y بريم زائد نقولوا ناقص y او كاري زائد x او كاري كتساوي لنا زيرو. صافي، اول مرحله خاصنا نجيبو y بوحدها، هي y بوحدها، هي y بريم كتساوي. دونك هنايا شنو غنقسمو؟ كلشي غنقسمو على x على y، دونك هادي نجيبوها لهنايا تولي زائد y او كاري ناقص x او كاري، وغادي نقسمو على اش؟ على x y، دونك غنقسموهم على x y. صافي، دونك y بريم شحال كتساوي لنا؟ y كتمشي مع y كتبقى لنا y على x ناقص x غيمشي مع x غتبقى لنا x على y. شي سامبلومون واش كتبناها على شكل y على x؟ لا، عندنا مشكل. ها هي y على x وي، ولكن هنا x على y. سامبلومون بسيطه. هذه شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا واحد على y على x. ها هنا ها لا فونكسيون، الا قدرنا لا فونكسيون نكتبوها على هذا الشكل y على x كنقولوا انها هوموجين. صافي، سي تري بيان. الوغ نحيو عليه. كاين بعض لي ميثود اللي كنخدموهم باش نعرفوا واش هاد الايكواسيون هوموجين ولا ماشي هوموجين. سي سامبلومون ها هي ان ايكواسيون ديفيرونسيال هوموجين سي عندنا y بريم كتساوي هاد لا فونكسيون f دو x y. دونك هاد لا فونكسيون هادي شنو كنديروا لها؟ x كنروبلاسيوها ب x t و y كنروبلاسيوها ب y t. صافي، وإلا لقيناها كتكتب على شكل t أس m عامل على لا فونكسيون الاصليه يعني y بريم، كنقولوا انها هوموجين، حيث ان m appartient à n، يعني m كتساوي لنا اما واحد اما جوج اكسيتيرا. صافي، سي تري بيان. نديرو اكزومبل باش تفهموا. عندنا اكزومبل نقولوا y بريم ياك زائد x على y كوس y على x ياك زائد x او كاري كتساوي لنا صفر. كل بروف عطاك بحال هاد ليكزومبل هذا. الوغ حنا بغينا نشوف واش هوموجين. الوغ واش غنديرو؟ غادي نجيبوها للطرف الاخر، دونك كتعطينا y بريم كتساوي لنا، دونك هذا تولي ناقص x y كوس y x زائد ناقص x او كاري. شي سامبلومون شي حاجه بسيطه. صافي، المرحله الثانيه شكون هي؟ كنعوضوا x بالتي دو x و y بالتي دو y. ها هي يعني y بريم غنقولها كتساوي لنا ياك هنا شنو درنا؟ غادي نروبلاسيو x بالتي دو x و y دو t. صافي، هاد x باش نروبلاسيوها ب x t و y باش نروبلاسيوها ب y t.
كوس لا ميم شوز هنا إيكغيك تي هنايا إكس تي ياك ناقص إكس تي أو كاري يعني أو كاري أو كاري سي بيان. ألوغ شوف معايا مزيان. ألوغ هاد تي مع تي تعطينا تي أو كاري هاهي تي أو كاري تي على تي تعطينا واحد دونك راها مقسومة تي على تي مشات سي بيان. كاين عامل مشترك بهاد الجوج هادو شكون هو تي أو كاري نعملو به شوف معايا إيكغيك بريم كيساوي لنا تي أو كاري عامل على ناقص إكس إيكغيك كوس إيكغيك على إكس ناقص دونك عملنا بالتي يعني إكس أو كاري. إلا جينا نشوفو ها لا فونكسيون الأصلية هاهي ناقص إكس إيكغيك كوس إيكغيك على إكس ناقص إكس أو كاري ها هي إكزاكتومون عملناها بالتي أس إم عملناها بالتي دو أس إم دونك هادي كتسمى إيكواسيون ديفيرونسييل دونك سا سي إيكواسيون ديفيرونسييل هوموجين صافي. بما أن إيكواسيون ديفيرونسييل هوموجين عاد نشوفو كيفاش نشوفو الحل ديالها صافي. ريزوليسيون دو إيكواسيون ديفيرونسييل هوموجين يعني الحل ديالها. الوغ نعطيو إكزومبل آخر اللي ما كتكونش هوموجين. إكزومبل بحال هادي شوف معايا مزيان إيكغيك بريم هانتا إيكغيك بريم كيساوي جوج إكس أو كاري هي ناقص جوج إيكغيك أو كاري زائد خمسة صافي. هاد الإيكواسيون هادي سي سامبلومون واش غادي نديرو إكس و إيكغيك غادي نعوضوهم بإكس تي صافي. يعني هنعوضو إكس تي و إيكغيك بإيكغيك تي شنو غتبقى عندنا إيكغيك بريم شنو كتساوي لنا شوف معايا جوج إكس دونك حنا كندير جوج غير حنا كنشوفو هادي اللي كنشوفو صافي بلا ما نديرو إيكغيك بريم كتساوي دونك نعوضو إكس بإكس تي يعني التغيير صافي. دونك غنروبلاسيو هنايا شنو غتعطينا جوج إكس تي أو كاري ناقص جوج إيكغيك تي بكل أو كاري زائد خمسة صافي. يعني جوج إكس أو كاري تي أو كاري ناقص جوج إيكغيك أو كاري تي أو كاري زائد خمسة سي بيان. هنايا ماشي هوموجين لأن مقدرناش واخا عملنا هنا اللي جيت تعمل هنايا تعطيك تي أو كاري عامل على جوج إكس أو كاري ناقص جوج إيكغيك أو كاري عامل هنا زائد خمسة. ولكن هنا خاصها تكون تي دو إم عامل على الفونكسيون كاملة حتى خمسة خاصها تكون داخلة على الفونكسيون كاملة دونك هاد لا فونكسيون ماشي هوموجين صافي سي بيان. الوغ بلا ماشي ديرو إيكغيك دونك هاديك في البارتي اللي بدات إيكغيك دونك ماشي نورمال هادي راه كديرها غير في الوسط باش تعرف واش هوموجين ولا ماشي هوموجين. من بعد إلا عرفتيها هوموجين كتكتبها على شكل إيكغيك على إكس كيما شفنا في التمرين اللي فات في السؤال اللي فات. شوف معايا مزيان دابا باش نشوفو الحل كيفاش كيكون. الحل بسيط. الوغ نفترضو أنك انت لقيتيها هوموجين وكتبتيها على شكل دونك شديتي فونكسيون ديالك كتبتيها على شكل إيكغيك بريم كتساوي إف على إيكغيك على إكس صافي. غادي نديرو إكزومبل غير دابا نفهمو الكور من بعد نديرو إكزومبل اللي غادي يابليكينا هادشي. الوغ اشنو غادي نديرو غادي نديرو شونجمون دو فاريابل باش نحولوها لاش إيكواسيون سيباري كيما قلنا في الأول. شوف معايا مزيان الوغ غنحطو أون نابوز هادشي ما كيتبدلش ديما كتحطو البروف أون نابوز لو شونجمون de variable. Alors, غادي نديرو الشونجمون دو فاريابل. شوف معايا اون نابوز اش غنحطو او كتساوي لنا سما معايا او كتساوي لنا إيكغيك على إكس صافي. هاهي سي بيان. دابا غادي نحسبو دي دو إيكغيك خاصنا نلقاو دي دو إيكغيك. شوف معايا هادي نضربوها هنايا يعني تعطينا إيكغيك كتساوي لنا او على إكس صافي. حنا بغينا شنو بغينا اشتقاق إيكغيك بريم. إيكغيك بريم شنو كتساوي لنا إيكغيك بريم كتساوي لنا الاشتقاق ديال او على إيكغيك. الاشتقاق ديال هذا هو إكس بريم في او زائد إكس في الاشتقاق ديال او صافي. الاشتقاق ديال إكس واحد فوا او هي او هاهي او بلس إكس في الاشتقاق ديال او هي دي دو او على دي دو إكس صافي. سي تري بيان. دابا حد الآن مزيان اشنو كنديرو شوف معايا لا فونكسيون ديالنا هنايا نسميوها إيطوال كنشدوها كنروبلاسيو إيكغيك بريم بالقيمة اللي لقينا هنايا كنروبلاسيوها ب او زائد إكس دي دو او على دي دو إكس صافي كتساوي لنا وكنشدو هاد لا فونكسيون هادي اف وهاد
اي هذا ايكغيك اكس كنروبلاسيوها باش ب او بدلالة او. ها هي صافي. سي بيان. دابا شنو كنلاحظوا اننا نقدروا اننا نديرو سيباري، يعني اننا نفرقوهم. شي حاجه بسيطه بزاف. شوفوا معايا، هادي نجيبوها لهنا وهادي نجيبوها لهنا. دونك نجيبو هادي نضربو دي دو اكس هنا. حنا ضربنا دي دو اكس جبناها لهنايا صافي. لا عندنا الزائد هنا. صباح باش نقادو المسائل ديالنا. سي بيان. الوغ نجيبو هذا لهنا بعدا هو الاول يعطينا ناقص او. سي بيان هاكاك. دونك هادي عاد نقدرو نضربوها هنايا دي دو اكس صافي. سي بيان. دونك هادي عاوتاني نجيبوها لتحت غتعطينا دي دو او على اف او ناقص او كتساوي فوا اكس. شنو تبقى لنا دي دو اكس؟ هاد اكس عاوتاني نجيبوها لهنايا دونك غتعطينا على اكس. ها حنا درنا فصل الحالات. شنو كتساوي شكون هادي ايكواسيون ديفيرونسي ا فالور سيبارون. ها هنا نكتبوها هي وكنديرو لانتيغرال اكسيتيرا داكشي شفنا الحصه الفايته، يعني سيباري فصل الحالات صافي. كنديرو لا ميثود ديال سيباري اللي شفنا في الحصه الفايته. الوغ دابا نطبقو واحد ليكزومبل باش اننا نضبطو المسائل ديالنا. نديرو داك ليكزومبل اللي درنا المره الفايته. هذا داك اللي درنا في ليكزومبل نديروها هنا باش ما نعاودوش هادشي. نكتبو ليكزومبل هنايا. ليكزومبل ديالنا الا عطاك بحال اكس ايكغيك بريم ياك ناقص ايكغيك او كاري زائد اكس او كاري كتساوي لنا صفر صافي. واش هادي اول حاجه كنشوف واش ايكواسيون ديفيرونسيل هوموجين. دونك نجبدو ايكغيك ونشوفو يعني ايكغيك كتساوي لنا دونك هادي ايكغيك بريم اكس ايكغيك. دونك هادو نجيبوهم للطرف الاخر يعطينا زائد ايكغيك او كاري ناقص اكس او كاري صافي. هادي دونك دابا اش غنديرو اكس و ايكغيك غنقسمو كلشي على اكس و ايكغيك باش تمشي لنا اكس و ايكغيك تمشي تقسم لنا هنايا على اكس و ايكغيك وهنا نقسمو على اكس و ايكغيك وهنا اكس و ايكغيك. هادي لومبر راه شفت دابا شفناه صافي. هنا ايكغيك كتمشي لنا مع ايكغيك دونك كتبقى لنا ايكغيك على اكس ناقص اكس مع اكس تمشي غتبقى لنا اكس على ايكغيك. سي تري بيان. واش كتبناها على شكل ايكغيك على اكس؟ لا، هادي خاصنا نقلبوها غنردوها واحد على ايكغيك على اكس. سي بيان. ها هي لا فونكسيون ديالنا. ها لوكزومبل ديالنا كنجيو لهنا ونكتبوها. عندنا ايكغيك بريم نفس الحاله اللي شفنا في البلان تاع ايكغيك بريم. شنو كتساوي لنا؟ كتساوي لنا ايكغيك على اكس ياك ناقص واحد على ايكغيك على اكس صافي. سي بيان. الوغ لا ميم شوز هانتا اون ابوزا شونجمون دو فاريابل او كنعوضوها طون كنجيو لهنا المعادله سي سامبلومون وكنعوضو. شوف معايا مزيان كنعوضو ايكغيك بري باش غنعوضوها بهاد القيمه غتولي عندنا دونك هادي نسميوها ايطوال ايكواسيون ايطوال. ها هي ايكواسيون ايطوال غتولي عندنا هاد ايكغيك بري نروبلاسيوها ب او بلس اكس دي دو او على دي دو اكس صافي كتساوي لنا هنايا اشنو كنعوضو ايكغيك على اكس كنعوضوها ب او صافي. ايكغيك على اكس كنعوضوها ب او. ها هي او ياك ناقص واحد على اش على او صافي. سي بيان. هاد او غتمشي لنا مع هاد او. سي تري بيان. الوغ دابا نجبدو دابا نقدرو نديرو سيباري يعني اننا نفصلو الحالات. نجبدو او بجهه و اكس في جهه. اكس غنضربوها هنا ترجع هنايا دونك كترجع لنا هادي نجيبوها لهنا و اكس نهبطوها دونك غتعطينا ناقص دي دو اكس على اكس صافي. واحد على او عاد نضرب هنايا تعطينا او على دي دو او صافي. سي بيان صافي. ما درنا والو شي حاجه بسيطه. الوغ جبنا او من هادشي و اكس من هادشي صافي. دابا نقدروا نديرو سيباري. اشنو غنديرو؟ لانتيغرال صافي كيما درنا في الحصص الفايتين كنديرو لانتيغرال ديال او دي دو او كتساوي لنا لانتيغرال ديال ناقص دي دو اكس على اكس. دونك اي لانتيغرال ديال شحال كيساوي لنا؟ كيساوي لنا او كاري على جوج سي بيان بلس كونستونط غنجيبوها لتحت نجيبوها على الجهه. وهذه لانتيغرال ديال واحد على اكس شحال هو؟ لانتيغرال واحد على اكس هو الين يعني الناقص خرجت غتعطينا الين لو فالور ابسولي دو اكس
plus constance. ما ننساوش constance. صافي صافي. دونك دابا حنايا غنجبدو U. غنضربو كلشي في جوج. دونك ها هي جوج. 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 صافي. جوج constante راه constante. C'est très bien. Alors, نجبدو U دابا. يعني U شحال كتساوي لنا؟ U كتساوي لنا. حنا ما عارفينش هادي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف. دونك هنا باش نخرجو من الباب واسع شنو كنديرو؟ غنديرو لانتيغرال ونديرو بلوس والموان. صافي كتحطها لهم بروفا كتقولو بلوس والموان. لأن حنا ما عارفينش هادي واش بوزيتيف ولا نيجاتيف على حسب لو كونستونس. صافي. دونك غتعطينا لو راسين ديال ناقص جوج لين دو إكس زائد جوج سي. صافي. هادي عرفناها. هادي راه موجبة. هادي راه موجبة. علاش موجبة؟ لأنها كتعطينا كتساوي لنا U أو كاري. هادي راه بوزيتيف. صافي. داكشي علاش دخلنا لها الجدل. وي صحيحة. ولكن هادي اللي بوزيتيف إلا حيدنا لها أو كاري ما نعرفوش. بحال قلتي دابا حيت كنلقاو إكس أو كاري كيساوي لنا 4. دابا هاد إكس هادي راه تقدر تساوي لنا جوج أو تساوي لنا ناقص جوج. كاين الاحتمال هاد U تعطي لنا جوج ولا ناقص جوج. داكشي اللي كنديرو بلوس أو موان. صافي. أما هادي راه بوزيتيف. داكشي علاش دخلنا الانتيغرال وهادي كنديرو بلوس أو موان. سي بيان. هذا كتحطها للبروفيل. صافي. الوغ واش الحل هو هذا؟ لا، حنا راه بغينا إيكغيك. اشنو نديرو؟ كيما كنا كنديرو شونجمون دو فاريابل. هادي نردوها لإيكغيك. هاهي غنروبلاسيو إي باش إيكغيك على إكس. دونك كتولي لنا إيكغيك على إكس. عوض لي إي بإيكغيك على إكس كتساوي لنا بلوس ولا موان لو راسين ديال جوج إلين ديال الفالور ديال إكس جوج سي. صافي. سي بيان. هاد إكس غنضربوها هنايا. دونك ها هو الحل ديالنا. هذا هو الحل ديالنا. بلوس موان إكس لو راسين ديال جوج إلين فالور أبسولي دو إكس ناقص جوج سي. سي تري بيان. ها الحل. ها لو سوليسيون نتاعنا. الوغ نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. شي سامبلومون شي حاجه بسيطه بزاف. هذه هي سوليسيون ديالنا. سوليسيون جينيرال de équation différentielle. C'est très bien. الوغ ميثود بسيطه بزاف. المهم هو ان الفكره العامه ديال هاد البارتي هذه بسيطه بزاف. الا كانت عندنا واحد لا فونكسيون اوموجين كيفاش غنعرفوا فونكسيون اوموجين؟ اما الا كتبنا على شكل y x سي سامبلومون خاصنا نكتبوها اصلا. الا كانت اوموجين كنكتبوها على شكل y على x. صافي. الا تكتبت لنا على شكل y راه هوموجين. الا بغينا نشوف واش هوموجين ولا لا عاد نشوفو نكتبوها كنطبقوا هاد لا ريلاسيون. كنعوضوا x بتي دو x و y بتي دو y وكنشوف واش كتساوي لنا تي دو ام عامل على لا فونكسيون الاصليه. الا لقيناها صافي راه نقدروا نكتبوها على شكل هذه الكتابه هذه. صافي. حيت كتكتب لها على شكل y على x سي سامبلومون كترجع بحال هكا وكدير لا شونجمون دو فاريابل. الفكره بسيطه بزاف. كتكون عندنا واحد لا فونكسيون ديفيرونسيال هوموجين كنديروا الشونجمون دو فاريابل باش نحولوها لواحد الفونكسيون سيباري. صافي. فراه هي هذه. دونك هاهي نحولوها لواحد الايكواسيون واحد الايكواسيون سيباري. وهاد الايكواسيون سيباري كنطبقوا فيها داكشي درنا في الحصه الفايته. يعني شي حاجه بسيطه بزاف. الوغ هذه هي لا ميثود الشوجه باش نحلوا ايكواسيون ديفيرونسيال دو بروميير اوردر بالنسبه لبروميير اوردر. الوغ نتمنى لكم واحد الموفق في الدراسه ديالكم ونتلاقاو ان شاء الله في الحصه الرابعه ان شاء الله بالنسبه لايكواسيون ديفيرونسيال.